بسم الله الرحمن الرحيم، وبه وعليه سبحانه وتعالى نتوكل ونستعين. مشاهدينا الأعزاء أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله صباحكم بكل خير. نحييكم في تاسع أيام هذا المهرجان السنوي الكبير لسباقات الهجن العربية الأصيلة. هذا المهرجان الذي يقام على شرف سيف حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير البلاد المفدى، يحفظه الله ويرعاه. اليوم وبرنامجنا للفترة الصباحية هو عبارة عن 8 أشواط، وفي الفترة المسائية 6 أشواط. كما أذكر السادة المشاهدين بأنه بالتوازي مع أشواط ميدان التحدي هناك أيضا التجهيزات في ميدان البصير. نتمنى إن شاء الله التوفيق والناموس لكل المشاركين. هذا هو الشوط الأول الرئيسي الخاص بالثنايا البكار لهجن أصحاب السمو والسعادة الشيوخ، يستعد على الهواء مباشرة للانطلاق. نرحب بالسادة المشاهدين عبر قناة الريان الفضائية، عبر قنوات الدوري والكاس، عبر موقع الأبرقة لسباقات الهجن، عبر وسائل الإعلام، وبالمستمعين الكرام عبر أثير الراديو في كل مكان. أيها الأعزاء، تستمر وتتواصل الانطلاقات على الهواء مباشرة. جائزة هذا الشوط هي عبارة عن سيارة تويوتا ستيشن جي اكس بانتظار الفائزة بالمركز الأول. مسافات هذا اليوم هي 8 كيلومترات، أشواط مفتوحة لهجن أصحاب السمو والسعادة الشيوخ. هذا هو الشوط الأول، يستعد بمشاركة 14 بكرة حاضرة ومتواجدة في هذا الشوط. وهناك أيضا تنطلق في هذه الأثناء أشواط ميدان البصير لسن الثنايا لهجن أبناء القبائل. والأشواط التي تنطلق في الفترة الصباحية هناك جوائز عينية، سيارات رصدت لأول مرة للأشواط الرئيسية في هذا المهرجان في ميدان البصير. نتمنى التوفيق والناموس لكل المشاركين. مشاهدينا الأعزاء، ما هي إلا لحظات وينطلق هذا الشوط الأول الرئيسي هنا على أرضية ميدان الشحانية، أرضية ميدان التحدي لسباقات الهجن العربية الأصيلة في تاسع أيام هذا المهرجان السنوي الكبير لسباقات الهجن العربية الأصيلة. هذا المهرجان الذي يقام تحت الرعاية والتوجيهات والأوامر الكريمة والسامية من حضرة صاحب السمو أمير البلاد المفدى، يحفظه الله ويرعاه. نهنئ جميع الفائزين فيما مضى من أيام هذا المهرجان، كما نتمنى التوفيق والناموس والخير للمشاركين فيما تبقى من أيام من هذا المهرجان. إذن أشواط الفترة الصباحية اليوم كما أسلفت هي 8 أشواط، هذا هو أولها. والفترة المسائية في تمام الساعة 1:30 من ظهر هذا اليوم ستنطلق أشواط الذهب، أشواط الرموز. نتمنى التوفيق إن شاء الله والناموس للمشاركين وطيب المتابعة والمشاهدة للحاضرين والمشاهدين أمام الشاشات. إذن الكل الآن على هبة الاستعداد، وتستعد الهجن مع بوابات الانطلاق والدخول في هذه الأثناء. ما هي إلا لحظات تفصلنا عن انطلاقة أول أشواطنا الصباحية اليوم، شوط خاص بالثنايا. إذن 10 أسماء مشاهدينا الأعزاء تستعد للانطلاقة في أول أشواط الثنايا البكار، وهكذا ينطلق هذا الشوط الأول الرئيسي. جائزة عينية قيمة رصدت للفائزة بالمركز الأول. وأرحب بالزميل الكريبي بن جابر معلقا على أحداث وتداعيات هذا الشوط الأول الرئيسي. شكرا أبو بريك. بسم الله نبدأ وعليه نتوكل، ومنه دائما وأبدا نطلب السداد والتوفيق يا رب العالمين. كما نرحب بكم أجمعين في صباح يومنا التاسع لنتابع معكم تحديات وفعاليات هذا المهرجان
المقام على سيف حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير البلاد المفدى، يحفظه الله ويرعاه من كل شر ومكروه. لنستمتع معكم حفلنا الكريم ومع منافسات سن الثنايا وانطلاقات 8 كيلومترات، وحضور أيضا انطلاقات وشعارات الشيوخ والسعادة. انطلق قبل لحظات شوطنا الأول المخصص لسن الثنايا لفئة الإبكار. مسافتنا كما أسلفت هي 8 كيلومترات. لنبدأ مع قصة ورواية هذا الشوط، لنبدأ مع مسيرة هذه التحديات وانطلاقات أرضية ميدان التحدي. أسماء حضرت وتواجدت، أسماء قوية مشاركة تبدأ في المنافسات والتحديات في حوار جميل مميز مع هذه الشعارات الزاهية التي تزين أرضية ميدان التحدي. لنبدأ مع مسيرة المركز الأول وحاملة الرقم 1 الحذرة على المركز الأول بشعار هج الغرافة وسالم بن عامر المدوشي، من يتابعها بعملية التضمير. لكنني أرى من خطفت أول المراكز، غيرت مجريات الشوط، بدأت تسحب البساط مبكرا لتبدأ مع مسيرة الصدارة. انطلاقة مزون تحضر بشعار هج الشحانية، يتابعها محمد بن خالد العطية، يتابعها المشاقب من بدأ يشاقب مبكرا مع هذا الشعار الأدعم وبحضور مزون على البداية والصدارة. لكن المركز الثاني أتابع مهيوبة غادمة هذه المحبوبة، تحضر على المركز الثاني مهيوبة وتحمل شعار هج الشحانية، يتابعها الذهبي سالم بن فاران المري بعملية التضمير لتأتي على المركز الثالث الحذرة، محذرة الجميع بحضور الشعار الخرفاوي، بحضور وانطلاقة هذا الشعار المنطلق والباحث عن اكتساح هذا الشوط واكتساب ناموسه واكتساب أول المراكز، لأنها تحمل الرقم 1 وتبحث عن الرقم 1 في مسيرتها وانطلاقتها الملكية لهج الغرافة. التضمير لدى سالم بن عامر المدهوشي مدهش المضمرين، يقدم لنا انطلاقة المركز الثالث. نقلتنا إلى المركز الرابع لنتابع مسيرة النظر تحضر بهذه الانطلاقة. النظر ولديها نظر واسع بالخيال، نظر حاضر بالانطلاق بالأداء والتميز. تحضر نظر وتحمل لنا شعار هج الشحانية ويتابعها في التضمير جابر بن سالم بن فاران المري. الشبل يواصل في أيضا تقديم الأسماء المميزة، في تقديم النوعيات النادرة، في تقديم العروض المميزة والانطلاقات الجميلة، لأيضا يطمئن جماهيره بحضور هذا الشعار بقوته وبجدارته في هذا المهرجان الختامي، في هذه التحديات وفي هذا الحفل الكبير. تحضر بهذه الانطلاقات ويحضر هذا الشعار مع حضور شبل المضمرين. خامس المراكز، خامس التحديات. أرى وأتابع الانطلاق من العبور تتواجد على المركز الخامس لتحضر معنا بانطلاقتها بشعار هج الشحانية والمتابعة مع جابر بن سالم بن فاران المري. هذا هو النداء الأول للأسماء الخمسة الأولى، للأسماء الخمسة الحاضرة، وخلف الخمس هنالك أسماء حاضرة ومتواجدة نترقب غدومها في الوقت المناسب، غدومها في الوقت المناسب من انطلاقة هذا الشوط من مسيرة وتحديات شوطنا الأول. نعود إلى أول المراكز، نعود إلى المقدمة، إلى الصدارة، إلى البداية، لنتابع معكم مسيرة أول المراكز. مزون على المركز الأول، مزون الخير، مزون النواميس، مزون تحمل لنا شعار هج الشحانية، تحمل شعار الأدعى بانطلاقتها، يرفرف مع الصدارة مع الانطلاق ومع البداية. تعود ملكية مزون لهج الشحانية، المتابعة مع محمد بن خالد العطية، من يقدم لنا محمد انطلاقة المركز الأول. لكن المركز الثاني
الثاني. أتابع أبو محمد أيضا يقدم لنا انطلاقة مهيوبة، مهيوبة التي لا تهاب أبدا من الانطلاقات، من التحديات، من المنافسات والحضور القوي من قبل مهيوبة. تحمل لنا شعار هجن الشحانية. يتابعها سالم بن فاران المري، من يقدم لنا بن فاران انطلاقاته وتحدياته ليسيطر على أرضية هذا الميدان بتقديم أيضا الانطلاقات الجميلة والمثيرة، باحثا عن تحقيق أول المراكز، باحثا عن اختطاف السيارة بانطلاقة المركز الثاني. انتصفت المسيرة حبلنا الكريم، انقضت 4 كيلومترات. بدأ العد التنازلي مع ال4 كيلومترات المتبقية من مسيرة هذا الشوط. المركز الثالث، النظر على المركز الثالث، تعبر من المركز الرابع حتى المركز الثالث في عبور، في مرور، في انطلاق، في أداء مميز. تعود ملكية النظر لهجن الشحانية. التضمير مع جابر بن سالم بن فاران المركز الرابع. أتابع الغشامية، حضرت الغشامية، انطلقت في مسيرتها لأول نداء لتحضر إلى المركز الثالث بحضور شعار هجن الشحانية وبحضور أيضا المضمر الذهبي جابر بن سالم بن فاران المري، من يقدم للغشامية في مهمة رسمية بالمنافسة بالانطلاق على المركز الثالث. المركز الرابع ظن أو هنالك النظر كما أسلفت على المركز الرابع. تعود الملكية لهجن الشحانية والمتابعة مع جابر بن سالم بن فاران. المركز الخامس وصلت ظبي لأول نداء. الظبي تعود الملكية لهجن الشحانية سالم بن فاران المري، من يتابعها بعملية التضمير. هذه التحديات حبيبنا الكريم، هذه هي المنافسات. بدأت ترتفع درجة حرارة هذا الشوط، بدأت تقترب الشعارات من بعضها البعض لتحلو المنافسة، لتحلو الانطلاقات والتحديات حينما تحضر المنافسات وتغيير المراكز وتبديل المواقع حتى خط النهاية. الله يا مزون على البداية، مزون على الصدارة، على المقدمة مع الإيثار، تسيطر على أول المراكز منذ البداية، متربعة بشعارها على المركز الأول، متربعة بأدائها الجميل على البداية والصدارة. شوفوا السيل الجارف من الثنايا الابكار. الله يا الثنايا، الله يا الابكار، تحضر معنا في هذا الاختبار. بدأ الاختبار، بدأ الامتحان بهذه اللحظات. مزون على المركز الأول، المركز الثاني. انطلقت الغشامية تحضر على المركز الثاني لهجن الشحانية صاحبة هذا الشوط في مهرجان المؤسس وفي مهرجان الأمير الوالد. تحضر مع الغشامية لتحافظ على هذا الشوط كما حافظت على هذا الشوط في المهرجان الماضي وفي المهرجان ما قبله. الله يا الغشامية، هجن الشحانية سالم بن فاران المري، من يتابعها في التضمير. المركز الثالث، تقدمت العبور تبدأ بالعبور والانطلاق بهذه اللحظات حول المركز الثالث. تعود الملكية لهجن الشحانية، المتابعة مع جابر بن سالم بن فاران المركز الرابع. أتابع من الجانب الأيمن قدوم الظبي أو هنالك مهيوبة. تعود الملكية لهجن الشحانية والتضمير عن سالم بن فاران المري. خامسا وصلت غيوم، انطلقت غيوم لأول نداء في شوط مليء بغيوم المنافسة في صراع الأسماء. تعود الملكية غيوم لهجن الشحانية، التضمير عند محمد بن خالد العطية. الله يا المشاقب، يقدم لنا على المركز الأول اسم مميز، ومع المركز الخامس يقدم لنا أيضا اسم جميل. لكن البداية المقدمة النيسان بترول ستيشن بدأت تقترب هذه اللحظات. المنافسة بدأت ترتفع بهذه اللحظات، وبدأنا نقترب من خط النهاية ومن ناموس هذا الشوط ومن تحقيق المركز الأول. من الجانب الأيمن بدأ الانطلاق من قبل الغشامية صاحبة هذا الشوط،
صاحبة اللقب لهذا الشوط في مهرجان الأمير الوالد وفي مهرجان المؤسس تحضر الغشامية لتبدأ بالانطلاق مع المركز الأول، لتبدأ بالاندفاع خاطفة أول المراكز، لتقول أنا موجودة، أنا متواجدة، أنا محافظة على هذا الشوط، لتندفع مع البداية، لتنطلق بشعار هجن الشحانية مع ذهبي سالم بفاران المري مفتتح الغشامية فعاليات ومجريات الكيلومتر الأخير. المركز الثاني تحركت العبور هجن الشحانية الشبل من يتابعها بعملية التضمير. المركز الثالث غيوم تنطلق مع المركز الثالث، تعود بكيل هجن الشحانية يتابعها محمد بن خالد العطية. ولكن الغشامية قلت لكم في مهمة رسمية باختطاف أول المراكز بالمحافظة على هذا الشوط، تحمل لنا شعار هجن الشحانية يتابعها الذهبي جابر بن سالم بفاران. لله درك يا الذهبي، لله درك يا الذهبي، من يحافظ دائما على الأسماء الكبيرة ومن يقدم لنا النوعيات النادرة. لكن المركز الثاني العبور هجن الشحانية عبرت العبور حبلنا الكريم. مشاهدينا الكرام إلى المركز الأول ساحبة الانبساط من تحتها خف الغشامية لتتواجد على المركز الأول، لتندفع على المقدمة والصدارة خاطفة الناموس هذا الشوط، محققة المركز الأول، محققة الناموس هذا الشوط. الشبل يواصل الابداعات مع هذا الشعار الأدعم. سلام وتحية واحترام لهجن الشحانية ولجابر بن سالم بفاران من قدم لنا العبور، من عبرت في اللحظات الحاسمة وخطفت ناموس هذا الشوط. المركز الثالث غشامية لهجن الشحانية. المركز الثالث كان الوصول من قبل مزون لهجن الشحانية. المركز الرابع وصل الظن العايدة ملكية لهجن الشحانية. خامسا غيوم لهجن الشحانية. مشاهدينا الكرام متابعينا الأعزاء حفلنا الكريم، تابعنا معكم المنافسة في هذه الانطلاقة، تابعنا معكم التحديات في هذه المسيرة ومسيرة 8 كيلومترات التي استمتعنا بها وبحضور الأسماء القوية التي شاهدناها في المنافسة وفي التحديات. تحديات حضرت لنيل أول المراكز والاختطاف بناموس هذا الشوط. نذهب بحضراتكم كما نشاهد عبر شاشة قناة الريان الفضائية ملخص شوطنا الذي انقضى قبل قليل والأسماء التي حضرت في مسيرة هذا الشوط وبانطلاقته وبتحدياته. هذه هي العبور ولحظة الوصول إلى خط النهاية. توقيتها الزمني 12 دقيقة 15 ثانية 8 أجزاء من الثانية. توقيت مميز هي العبور. الثاني والتبريكات لهجن الشحانية والتهنئة لجابر بن سالم بفاران من قدم لنا العبور وخطفت أول المراكز. المركز الثاني كان الوصول من الغشامية 12 دقيقة 18 ثانية بدون أي جزء من الثانية. التهاني والتبريكات لهجن الشحانية والتهنئة لسالم بن فاران المري من قدم لنا الغشامية وحصل على المركز الثاني. المركز الثالث كان الوصول مشاهدينا الكرام من مزون. توقيتها الزمني 12 دقيقة 25 ثانية بدون أي جزء من الثانية. الثاني تبريكات لهجن الشحانية والثانية نزفها لمحمد بن خالد العطية. انقضت فعاليات شوطنا الأول المخصص للإبكار، وبهذه اللحظات تبدأ الاستعدادات لانطلاقة شوطنا الأول لسن الثنايا القعدان، والكلمة تنتقل للزميل مسعود بن سعيد الحريري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الأخوة مشاهدينا ومتابعينا الكرام. انطلق شوطنا الأول والشوط الرئيسي هنا
في الفترة الصباحية لهذه الأشواط المفتوحة. نتابع هذا الانطلاق والاندفاع في هذه اللحظات هنا مع سن الثنايا القعدان والشوط الأول. نتابع في هذه اللحظات هنا ومع هذا الانطلاق وجائزة هذا الشوط تويوتا ستيشن جي اكس أيضا للفائز بالمركز الأول. نتابع وإياكم هذه الانطلاقة والاندفاع هناك مع المركز الأول ومع الصدارة. هنا منطلق في هذه اللحظات اللي هو بارود على المركز الأول لهجن الشحانية، والذهبي سالم بن فاران. المري من يرافقه هنا في هذه اللحظات مع بارود من انطلق في مقدمة الشوط، بينما النقلة على المركز الثاني. والمركز الثاني نتابع عديل لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية من يرافقه في عملية التضمير. نتابع المركز الثالث هنا في هذه اللحظات لافي لهجن الغرافة وبقيادة سالم بن عامر المدهوشي على المركز الثالث. المركز الرابع والوصول في هذه اللحظات من المركز الرابع ومن يصلنا هناك اللو شاهين لسعادة الشيخ علي بن عبد الرحمن بن حسن الثاني مع المركز الرابع. المركز الخامس هنا وصول وقدوم في هذه اللحظات من البصير لهجن الشحانية والذهبي سالم بن فاران المري من يتابع هنا في هذه اللحظات بهذا الانطلاق والاندفاع في هذا الشوط. شاهدنا وإياكم الخمس المراكز الأولى ونعود إلى المقدمة وإلى الصدارة وإلى بارود اللي بالمركز الأول ومتقدما مندفعا في هذا الشوط الأول الصباحي في هذه اللحظات مع سن الثنايا. نتابع هنا وبارود من ينطلق في المقدمة لهجن الشحانية والذهبي سالم بن فاران. هناك من يأتي مرافقا لبارود بانطلاقته في هذه اللحظات ومع هذا الاندفاع الصباحي. بينما المركز الثاني عديل لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية من أيضا يرافقه هنا. نتابع في هذه اللحظات. بينما المركز الثالث ومن يصلنا على المركز الثالث نتابع لافي لهجن الغرافة وسالم بن عامر المدهوشي من أيضا يقف خلف شعار لافي هنا منطلقا مع هجن الغرافة في هذه اللحظات. المركز الرابع في هذه اللحظات هنا نتابع وأول نداء مع زاهي اللي وصل على المركز الرابع في هذه اللحظات لهجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران المري أيضا من يرافقه. بينما المركز الخامس ما زال البصير لهجن الشحانية ومع الذهبي سالم بن فاران هنا مع المركز الخامس. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى. هنا النداء الثاني ونعود إلى المقدمة دائما وأبدا مع بارود اللي في المقدمة منطلق ومندفع في هذا الشوط بهذا الأداء والتميز. بارود اللي على المركز الأول منطلق. نتابع في هذه اللحظات بهذا الاندفاع وهذه الاندفاع هنا بالمركز الأول. نتابعه هنا منطلق ومندفع في هذه اللحظات بارود لهجن الشحانية ومع الذهبي على المقدمة وعلى الصدارة سالم بن فاران. هنا في هذه اللحظات من يقف خلف هذا الشعار من يحقق الرموز دائما وابدا. هنا ابو جابر متواجد برفقة شعار هجن الشحانية منطلق مع بارود اللي بالمركز الاول منطلق ومندفع. هنا نتابع في هذه اللحظات مع المركز الاول. نتابع هنا بارود اللي في الصدارة منطلق ايضا يندفع هنا في مقدمة الشوط بالمركز الاول. نتابع في هذه اللحظات. بينما المركز الثاني عديل لهجن الشحانية وبرفقة المشاغب محمد بن خالد العطية أيضا في هذه اللحظات بشعار هجن الشحانية منطلق مع المركز الثاني في هذه اللحظات. نتابع انطلاقته عديل اللي على المركز الثاني هنا في هذه اللحظات. بينما المركز الثالث هنا الشعار الغرفاوي مع لافي على المركز الثالث لهجن الغرافة وسالم بن عامر المدهوشي. هنا أيضا من يقف مع هذا الشعار باندفاعه قوية وانطلاقه. بينما أرى المركز الرابع وأول ندى لناهي لهجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران من يرافق ناهي في هذه اللحظات. يغير على المركز الثالث ينطلق إلى ركب المقدمة وإلى بارود وعديل اللي هناك في المركز الأول. بينما في هذه اللحظات
نرى ناهي ينطلق هنا بشعار هجن الشحانية على المركز الثالث وبقيادة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري، بينما المركز الرابع لافي الهجن الغرافة، والمركز الخامس نتابع في هذه اللحظات زاهي على المركز الخامس لهجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران. هنا من يتابع في هذه اللحظات، نتابع وإياكم هنا الخمس المراكز الأولى المنطلقة في هذا الشوط الأول والرئيسي الصباحي نتابع في هذه اللحظات وهذا الانطلاق، ولكن بنعود إلى بارود اللي على المركز الأول وعلى المقدمة. بارود، يا سلام يا بارود على هذا الانطلاق والاندفاع في هذه اللحظات مع المقدمة والصدارة. نتابع مع المركز الأول لهجن الشحانية والذهبي سالم بن فاران المري، أيضا من يرافق بارود هنا بهذا الانطلاق، بينما عديل على المركز الثاني منطلق كل الانطلاق أيضا باندفاعته هنا في هذه اللحظات مع المشاغب أيضا وبشعار هجن الشحانية في هذا الانطلاق مع المركز الثاني. هنا نتابع الانطلاق في هذه اللحظات مع عديل هنا أيضا من يحمل هذا الشعار الغالي شعار هجن الشحانية، والمشاغب محمد بن خالد العطية، أيضا ابو خالد من يتواجد مع عديل ايضا في المركز الثاني في الوصافة، بينما المركز الثالث ومن يصن على ثالث المراكز ناهي لهجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران من يرافقه. هنا نتابع في هذه اللحظات، منطلق في هذه اللحظات والاندفاع مع المركز الثالث، ناهي على المركز الثالث لهجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران من يرافق ناهي هنا في هذا الانطلاق والاندفاع. بينما أرى هنا التسلل والتسللات اللي أيضا جرت وطرت أيضا بهذه اللحظات مع الانطلاق والاندفاع مع زاهي اللي بدأ يتسلل على المركز الرابع، بدأ يتسلل شيئا فشيئا زاهي لهجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران المري من يرافقه. بينما أرى هنا في هذه اللحظات تدخل جديد وانطلاق جديد في هذه الانطلاقة، هناك البصير لهجن الشحانية والذهبي سالم بن فاران المري. يا سلام، بدينا في أيضا تقليص الكيلوات، وبدينا أيضا في هذه اللحظات مع إقبالنا على بوابة 3 كيلومترات المتبقية، 3 كيلومترات اللي فيها ايضا التنافس وتغيير المراكز. هنا نتابع واياكم بانطلاقتنا واندفاعاتنا، ولكن بارود متمسك بالصدارة، بارود على المركز الاول لهجن الشحانية والذهبي سالم بن فاران. هناك من يرافق بارود بانطلاقته في مقدمة الشوط بالمقدمة والصدارة. نتابع على المركز الاول على المقدمة بارود لهجن الشحانية والذهبي سالم بن فاران المري مع المركز الاول مع المقدمة. هناك نتابع انطلاقته، بينما عديل في الوصافة، ايضا في الوصافة يراقب الموقف، يراقب ايضا تحدي بارود هنا بانطلاقته مع المركز الثاني لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية على المركز الثاني. هنا نتابع، بينما المركز الثالث في هذه اللحظات نرى هنا القدوم والتسلل. الله يا شاهين هنا يصل في هذه اللحظات لسعادة الشيخ محمد بن خليفة بن سعود بن ثاني الثاني، ويضم له راشد بن عبد القادر البلوشي على المركز الثالث في هذه اللحظات. هنا في هذه اللحظات منطلق ومندفع البلوشي ايضا برفقة راهي على المركز الثالث. نتابع، بينما ناهي على المركز الرابع، نتابع ناهي لهجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران المري. بينما المركز الخامس من الجانب الايمن زاهي لهجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران المري. هنا اسم جديد يتدخل ايضا، داكار لهجن الشحانية او هناك في هذه اللحظات دكار ايضا هنا في هذه اللحظات على المركز الخامس، منطلق ومندفع لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية من يرافقه. ولكن بنعود الى بارود. الله يا بارود منطلق على المقدمة على الصدارة، مندفع. هنا نتابع بارود اللي بالمركز الاول في الصدارة. نتابع هناك منطلق ومندفع منذ انطلق هذا الشوط، وبارود متمسك بالصدارة، منطلق ومندفع هناك في مقدمة
الشوط، وايضا التويوتا جيكس ايضا بالانتظار في هذا الشوط الاول. الشوط الاول هنا نتابع، بينما اقبالنا على الكيلوين المتبقيه نتابع في هذه اللحظات مع هذا الاندفاع والانطلاق، مع هذه ايضا الاندفاع، ونتابع هنا ال 1500 متر الاخيره مع انطلاقه بارود اللي على المركز الاول، وعلى المقدمه نتابع مع ال 1500 متر الاخيره المركز الثاني. هناك عديل على المركز الثاني لهجن الشحانيه والمشاغب محمد بن خالد العطيه. شوفوا الدعم ايضا اللوجستي ايضا هنا ايضا من النعيري ايضا قادم في هذه اللحظات لهجن الشحانيه، والمشاغب محمد بن خالد العطيه قادم. العطيه بايضا انطلاقته ايضا مع النعيري على المركز الثالث. المركز الرابع ناهي لهجن الشحانيه والشبل جابر بن سالم بن فاران المري، بينما ايضا هناك في هذه اللحظات القدوم مع المركز الخامس والانطلاق الخامس هنا ايضا من البصير لهجن الشحانيه والذهبي سالم بن فاران المري. يا سلام يا هذا الشوط، يا سلام يا هذا الانطلاق، مع ايضا 900 متر والتغيير على المقدمه من عديل على المقدمه على الصداره، بارود بالمركز الثاني. يا سلام النعيري على المركز الثالث، ولكن الله يا هذا التحدي مع الحزام الاخضر مع 700 متر الاخيره، ولكن عديل الله يا عديل مع انطلاقه هجن الشحانيه وايضا المشاغب محمد بن خالد العطيه. الله يا هذا الشوط، ولكن النعيري قادم بانطلاقته هنا في هذه اللحظات. يا سلام على هذا الاداء، ومشكور يا ابو خالد، يا محمد يا ابو خالد، يا العطيه مع انطلاقه عديل وصاحب هذا الشوط في مهرجان المؤسس. الله يا عديل، سلام وتحية واحترام لهذه المؤسسة العملاقة، مؤسسة هجن الشحانية. تهانينا والناموس على هذا الفوز، فوز عديل في هذا الشوط بهذا الأداء والتميز هنا بشعار هجن الشحانية. ومشكور يا أبو خالد، مشكور يا محمد يا أبو خالد، يا العطية يا المشاغب، من أنجز مع عديل في هذا الشوط أيضا ويعيد لنا سيناريو أيضا مهرجان المؤسس. بينما المركز الثاني وصل النعيري لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية. المركز الثالث لبصير لهجن الشحانية والذهبي سالم بن فاران المري. المركز الرابع بارود لهجن الشحانية والذهبي سالم بن فاران. المركز الخامس وصل دكار لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية. هنا نتابع وإياكم في هذه اللحظات أداء عديل اللي انتزع سيارة هذا الشوط الأول الرئيسي الصباحي لأيضا الأشواط المفتوحة. هنا نتابع أيضا بانطلاقته واندفاعته في هذا الأداء والانطلاق. نتابع هنا من يصلنا إلى خط النهاية معلن الفوز والناموس اللي هو عديل من انتزع هذا الشوط الأول. نتابعه ونتابع انطلاقته في هذه اللحظات هو عديل أيضا من سجل هذا الشوط بحروف من ذهب هنا في هذا المهرجان، مهرجان سيف أمير البلاد المفدى. أيضا نتابع وإياكم هنا انطلاقته واندفاعته، كان في الوصافة دائما، ولكن عندما دخل أيضا إلى مسافة الكيلومتر الأخير بدأ بالاستلام، وأيضا إلى نهاية خط النهاية هو من أنهى وقدم العرض الممتاز وانتزع هذه السيارة أيضا لهذا الشوط. نتابع في هذه اللحظات، مشكور يا مخرجنا العزيز على هذه اللقطات الجميلة. نتابع عديل إلى خط النهاية معلن الفوز والناموس وتوقيته المميز، توقيت أيضا مميز في هذا الصباح 12 دقيقة 32 ثانية 6 أجزاء من الثانية. تهانينا لهجن الشحانية والتهنئة موصولة للمشاغب محمد بن خالد العطية على انتزاع لهذا الشوط الأول. بينما أيضا المركز الثاني في هذه اللحظات يصلنا النعيري، أيضا توقيته الزمني 12 دقيقة 37 ثانية جزئين من الثانية. تهانينا والناموس لهجن الشحانية والتهنئة موصولة للمشاغب محمد بن خالد العطية. بينما وصل على المركز الثالث هناك البصير توقيته الزمني 12 دقيقة 39 ثانية و3 أجزاء من الثانية. تهانينا لهجن الشحانية والتهنئة موصولة للذهبي سالم بن فاران المري.
بسم الله الرحمن الرحيم. أسعد الله صباحكم جميعا أعزائي المشاهدين بكل خير. أرحب بكم أجمل ترحيب بهذا اليوم الأحد 7 من شهر أبريل لعام 2019 للميلاد، حيث تستمر فعالية هذا المهرجان الختامي السنوي الكبير على شرف سيف أمير البلاد المفدى حفظه الله هنا على أرضية ميدان الشحانية بدولة قطر. تستكمل الفعالية اليوم بانطلاقة أشواط سن الثنايا، الأشواط المفتوحة، أشواطا مخصصة لأصحاب السمو والسعادة الشيوخ. أعلنت قبل قليل انطلاقة شوطنا الثالث بمجموعة الأشواط بالفترة الصباحية، شوط خصص للثنايا البكار. الجائزة سيارة تويوتا ستيشن جي اكس للفائز بالمركز الأول. شعارات مميزة لأصحاب السمو والسعادة الشيوخ تنطلق وتتنافس فيما بينها من أجل الحصول على هذه النقطة الثمينة من هذا المهرجان الغالي. أذهب مباشرة لنتعرف على مجريات وتفاصيل رحلتنا المقررة لهذا السن، وهي 8 كيلومترات مسافة حاضرة سنشاهد من خلالها المنافسة الجادة التي ستدور ما بين هذه الأقطاب، هذه المنافسة التي ستدور ما بين هذه الأسماء المرشحة والأسماء المميزة القوية التي تنطلق بمسار وتحديات شوطنا الثالث بمجموعة الأشواط بالفترة الصباحية. أذهب مباشرة إلى سهم التي تقدمت الأسماء، انطلقت بأولى هذه الشعارات المتواجدة على البداية حاملة للشعار مؤسسة هجن الشحانية، متابعة محمد بن خالد بن عبد الله العطية يقدم سهم على المركز الأول. المركز الثاني فوق لهجن الشحانية مع المضمر سالم بن فاران المري من يقدم فوج على المركز الثاني. المركز الثالث الوصول يأتي من مرموقة لهجن الشحانية مع الشبل جابر بن سالم بن فاران المري يقدم أيضا هذا الاسم المتواجد على المركز الثالث مرموقة. بينما المركز الرابع الوصول من سيوف لهجن الشحانية مع أيضا المضمر الذهبي سالم بن فاران المري من يقدم سيوف. المركز الخامس الوجود من غصايب لهجن الشحانية مع سالم بن فاران المري. هكذا هي النتيجة للخمس المراكز الأولى المتقدمة والمنطلقة بمسار وتحديات شوطنا الثالث، الشوط الذي لا يقل أهمية عن الأشواط السابقة، حاملا معه هذه الأسماء، هذه النوعيات وهذه الأسماء المؤهلة للفوز والانتصار بنقطة شوطنا الثالث بهذا اليوم. إذن هذه سهم التي تتقدم الأسماء منذ البداية الأولى لإعلان رحلة ومسار شوطنا الثالث. سهم لمؤسسة هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية، متابعة لها بعملية التضمير وهي تتقدم هذه المجموعة. المركز الثاني فوق لهجن الشحانية مع المضمر الذهبي سالم بن فاران المري يقدم فوج على المستوى الثاني منذ البداية الأولى لهذا المسار. بينما المركز الثالث مرموقة لهجن الشحانية جابر بن سالم بن فاران المري بمتابعة عملية أيضا مرموقة المتواجدة على المستوى الثالث في موقع جميل للمنافسة في المستوى الثالث بهذه اللحظة. بينما المركز الرابع هذه سيوف لهجن الشحانية مع الذهبي سالم بن فاران المري من يقدم سيوف على المستوى الرابع بهذا المسار. بينما المركز الخامس غصايب لهجن الشحانية أيضا سالم بن فاران المري بمتابعة عملية التضمير مع هذه الأسماء المتواجدة بهذا المسار، هذه الخماسية من خلال ندانا الثاني ما في هذا المسار. بهذا المسار الجميل ما زالت المسيرة تسير، مسيرة شوطنا الثالث حاملة معها هذه الأسماء القوية المميزة المؤهلة للفوز والانتصار. شعار هجن الشحانية من يسيطر على الخمس المراكز الأولى بندانا والدائرة الإعلامية الأولى، تتقدمها سهم لهجن الشحانية مع محمد بن خالد العطية التي تتقدم هذه المجموعة منذ البداية الأولى لإعلان رحلة هذا الشوط، وهي تتمسك بموقع البداية باحثة عن نقطة الشوط، باحثة عن السيارة، باحثة عن هذه النقطة من هذا المهرجان الغالي الكبير. بينما في المركز الثاني أيضا هجن الشحانية مع سالم بن فاران المري من يقدم لنا فوج بالمستوى الثاني بهذا المسار. المركز الثالث مرموقة في موقع جميل على المركز الثالث لهجن الشحانية
متابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري بدأت تقلص الفارق ما بينها وما بين المجموعة الثنائية، ما بينها وما بين سهم، ما بينها وما بين فوج التي تتواجد على المركز الثاني. مرموقة لهجن الشحانية بمستوى جميل بالمركز الثالث بهذا المسار، حاملة لهذا الشعار، شعار مؤسسة هجن الشحانية. متابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري، بينما المركز الرابع الوجود من سيوف لهجن الشحانية مع الذهبي سالم بن فاران المري يقدم لنا سيوف على المركز الرابع، بينما المركز الخامس انضمت وغى لهجن الشحانية مع الشبل جابر بن سالم المري بأول نداء لها من خلال هذا المسار الجميل، هذه الخماسية. من خلال ندانا الثالث ما زالت مسيرتنا تسير. أعود من جديد للبداية مع انتصاف مسافة 8 كيلومترات، قطعنا ال4 كيلومترات الأولى، دخلنا بال4 كيلومترات الأخيرة، المسافة الكافية لظهور الأسماء المتأخرة باللحاق بالمجموعة الأولى. سهم تتقدم الأسماء، سهم تتقدم الجموع لمؤسسة هجن الشحانية. يتواجد هناك أيضا محمد بن خالد بن عبد الله العطية يقدم لنا هذا الاسم الذي يصمد على موقع البداية رغم الظروف التي تأتي، رغم المحاولات التي تأتي من جميع الأطراف. مرموقة تقدمت إلى المستوى الثاني بهذه اللحظة لهجن الشحانية. جابر بن سالم بن فاران المري من يقدم لنا اسم مرموقة التي تنطلق بدورها إلى مستوى أفضل، إلى المستوى الثاني لمنافسة سهم على موقع البداية. يشكل المجموعة الثنائية الأولى بدءا بالابتعاد عن بقية الأسماء، بدءا بالابتعاد عن بقية الأسماء المتواجدة بهذا الشوط المميز، بينما فوج في المركز الثالث لهجن الشحانية مع سالم بن فاران المري، والمركز الرابع سيوف لهجن الشحانية مع سالم بن فاران المري، والمركز الخامس وغى لهجن الشحانية. أيضا متابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. هذه الخماسية، هذه الخماسية الماسية المتقدمة بمسار الشوط، ولكن أشاهد مرموقة، أشاهد مرموقة من غيرت المسار، من بدأت تتولى مسؤولية قيادة الشوط، تتولى مسؤولية القيادة. هناك مرموقة لهجن الشحانية بقيادة ومتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري، بينما المركز الثاني سهم لهجن الشحانية مع محمد بن خالد بن عبد الله العطية من يقدم سهم. شوف مرموقة وسهم على المستويين الأول والثاني، بدءا بالابتعاد وتشكيل الفارق ما بينها وما بين بقية الأسماء. انطلقت في هذه اللحظة وغى، تقدمت وغى إلى المستوى الثالث لهجن الشحانية يقدمها الشبل. إذا وغى لهجن الشحانية مع الشبل جابر بن سالم بن فاران المري تتقدم بدورها للمركز الثالث. سهم في المركز الرابع أو سيوف في المركز الرابع لهجن الشحانية مع الذهبي سالم بن فاران المري، والمركز الخامس، المركز الخامس هذه غصايب لهجن الشحانية مع سالم بن فاران المري. هكذا هي النتيجة للخماسية الأولى التي يسمح لها بالنداء. يا سلام يا مرموقة، ما شاء الله يا سهم. سهم تعود للمنافسة من جديد لاستعادة موقع البداية، لاستعادة موقع الصدارة، الموقع الذي انطلقت به منذ البداية. سهم لهجن الشحانية محمد بن خالد العطية بمتابعة عملية التضمير، مقدم لنا الأسماء والنوعيات الجميلة، بينما هناك المحاولة تأتي من مرموقة لهجن الشحانية. أيضا الشبل جابر بن سالم بن فاران المري وغى في الموقع جميل بالمستوى الثالث، بدأت بتقليص الفارق ما بينها وما بين المجموعة الثنائية وغى لهجن الشحانية. أيضا الشبل جابر بن سالم بن فاران المري، والوصول أيضا من هناك وغى لهجن الشحانية جابر بن سالم بن فاران المري بمتابعة عملية التضمير. انطلقت وتقدمت حربة لهجن الشحانية. جابر بن سالم بن فاران تتقدم بدورها للمركز الخامس بأول نداء لها بهذا المسار.
1500 متر الأخيرة، الفاصلة عن النهاية، الفاصلة عن نهاية الشوط، الفاصلة عن النقطة والسيارة. إذا هذه سهم تعود إلى موقع البداية، تعود إلى موقع الصدارة. سهم لمؤسسة هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية بمتابعة عملية التضمير، بينما مرموقة بالمستوى الثاني بهذه اللحظة لهجن الشحانية مع الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. وصلت الأسماء، انطلقت وغى، انطلقت غصايب، انطلقت الشعارات الجميلة، وصلت الأسماء المرشحة الأبرز بهذا الشوط. وصلت هناك أيضا سيوف لهجن الشحانية مع الذهبي سالم بن فاران المري، تنطلق بدورها إلى المركز الثالث. المركز الرابع وغى لهجن الشحانية. وصلت في هذه اللحظة غصايب لهجن الشحانية في المستوى الخامس بهذه اللحظة، لكن انطلقت سهم في هذه اللحظة. وصلت وغى، وصلت الأسماء، انطلقت الشعارات، وصلت سيوف تنتقل ما بين المواقع من موقع إلى أفضل. ها هي الآن تصل إلى المستوى الثاني، بدأت تتقدم بهذا المسار عند دخولنا بأجواء كيلو المتر الأخير، الكيلو الأصعب بهذا المسار. سيوف لهجن الشحانية، الذهبي سالم بن فاران المري من يقدمها بهذا الأداء، من يقدمها بهذا العطاء. تغير مجريات الأمور عند اقترابنا من النهاية، بينما سهم تحاول على المستوى الثاني لهجن الشحانية مع محمد بن خالد العطية، لكن سيوف هي الأقرب من السيارة، هي الأقرب من النقطة الثمينة بهذا المهرجان الغالي. سيوف لمؤسسة هجن الشحانية، متابعة الذهبي سالم بن فاران المري من يقدمها بهذا الأداء، من يقدمها بعطاء جميل، بأداء مميز عند اقترابنا من خط النهاية بدون أي توامر ولا تعليمات. أصدرت التعليمات، اندفعت الفوز، اندفاعت النصر إلى التهاني. إذن التهاني لمؤسسة هجن الشحانية وللمضمر الذهبي سالم بن فاران المري، من قدم لنا سيوف بأداء جميل بعطاء مميز. هذه لحظة وصولها إلى خط النهاية، مهدية مؤسسة هجن الشحانية نقطة هذا الشوط، مهدية الذهبي سالم بن فاران المري هذا التفوق الجميل بنقطة شوطنا الثالث بمجموعة الأشواط بالفترة الصباحية. بينما المركز الثاني وصلت غصايب إلى هجن الشحانية مع الذهبي سالم بن فاران المري. المركز الثالث سهم لهجن الشحانية مع محمد بن خالد العطية. والمركز الرابع حربا لهجن الشحانية مع جابر بن سالم بن فاران المري. والمركز الخامس وغى لهجن الشحانية مع المضمر جابر بن سالم بن فاران المري. هذه النتيجة للخمسة المراكز الأولى المتقدمة بشوطنا الثالث. استطاعت بكل قوة سيوف أن تكسب نقطة هذا الشوط، مهدية مؤسسة هجن الشحانية هذا الفوز، هذا الانتصار. أدت أداء جميل، عرض مميز استطاعت به أن تهدي هذه المؤسسة العملاقة نقطة هذا الشوط، قاطعة مسافة 8 كيلومترات ب 12 دقيقة 10 ثواني 8 أجزاء من الثاني. تهانينا لهجن الشحانية والمضمر الذهبي سالم بن فاران المري. بينما من أتت ثانيا كان وصولا أيضا، هذه لحظة وصول الأسماء الجميلة، هذه لحظة وصول أيضا غصايب لهجن الشحانية مع سالم بن فاران المري 12 دقيقة 15 ثانية 7 أجزاء من الثانية. والمركز الثالث سهم لهجن الشحانية مع محمد بن خالد بن عبد الله العطية 12 دقيقة 16 ثانية 7 أجزاء من الثاني. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا ومتابعينا الكرام، اسعد الله صباحكم بكل خير وبركة من هنا من ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة، مع تواصل انطلاقات مهرجان سيف أمير البلاد المفدى يحفظه الله ويرعاه من كل سوء ومكروه. تتواصل منافسات هذا اليوم الخاصة لسن الثنايا، وشوطنا الرابع ينطلق مشاهدينا الأعزاء، شوط مخصص للقعدان. نتابع المركز الأول برزان لسعادة الشيخ أحمد بن ناصر بن علي بن خليفة آل ثاني، يأتي على البداية والمقدمة بمتابعة حسن بن محمد بن راشد الصعاق. بينما المركز الثاني نتابع ميهاب لسعادة الشيخ محمد بن ناصر بن جاسم بن محمد آل ثاني، وخليفة بن عبد الرحمن بن يوسف بن عبد الملك في المتابعة والتضمير في المركز الثاني. بينما المركز الثالث
المركز الثالث القادم في هذه اللحظات الفارس لهجنة الشحانية ومتابعة المضمر المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. بينما المركز الرابع يصل في هذه اللحظات مشاهدينا الاعزاء مكفي لهجنة الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فران المري في المركز الرابع. وخامسا نتابع القادم والمنطلق واثنان لهجنة الشحانية ومتابعة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للمراكز الخمسة الأولى، ونذهب مباشرة إلى انطلاقة ميهاب رغم الظروف الذي يواجهه ميهاب في هذا الانطلاق وفي هذا التحدي. ينطلق في صدارة هذا الشوط لسعادة الشيخ محمد بن ناصر بن جاسم بن محمد آل ثاني وخليفة بن عبد الرحمن بن يوسف بن عبد الملك. هذا هو ميهاب، نتمنى له السلامة. بينما المركز الثاني القادم في هذه اللحظات برزان البارز بتحدياته وبشعاره الجميل، شعار سعادة الشيخ أحمد بن ناصر بن علي بن خليفة آل ثاني والمضمر حسن بن محمد بن راشد الصعاق المري. يأتي مقدما لنا برزان في ثاني المراكز. وثالثا نتابع مشاهدينا الأعزاء عبر قناة الريان الفضائية هنا الفارس يأتي ويتدخل بشعار هجنة الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. بينما المركز الرابع مكفي لهجنة الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فران المري. بينما خامسا نتابع القادم والمنطلق في خامس المراكز، هذا هو مكفي أو اثنان لهجنة الشحانية مع المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء للمراكز الخمسة الأولى المندفعة الباحثة بناموس هذا الشوط. سيارة نيسان بترول ستيشن تنتظر الفائز بالمركز الأول. نعود مباشرة إلى ميهاب على البداية. ميهاب يقود هذه الأسماء انطلاقة مميزة وشعار سعادة الشيخ محمد بن ناصر بن جاسم بن محمد آل ثاني بمتابعة خليفة بن عبد الرحمن بن يوسف بن عبد الملك هنا من يضمر ويتابع ميهاب. بينما ثانيا القادم مكفي يأتي بانطلاقاته الكبيرة، مكفي لهجنة الشحانية مع الشبل جابر بن سالم بن فران المري ينطلق في المركز الثاني. وثالثا نتابع مشاهدينا الأعزاء القادم الفارس يريد أن ينتزع ناموس هذا الشوط بالشعار الشحاني الغالي، الشعار الأدعم الكبير، شعار هجنة الشحانية مع المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. بينما المركز الرابع نتابع برزان لسعادة الشيخ أحمد بن ناصر بن علي بن خليفة آل ثاني بمتابعة حسن بن محمد بن راشد الصعاق المري في المركز الرابع. نتأخر قليلا لنتابع خامسا هنا مشاهدينا الأعزاء الوصول والتقدم في هذه اللحظة من قبل الفارس أو هنا القادم في هذه اللحظات. نتابع شعار هجنة الشحانية مع مفوض لهجنة الشحانية والمضمر الشبل جابر بن سالم بن فران المري مع مفوض في المركز الخامس. هذه النتيجة للمراكز الخمس الأولى، الخمسة نجوم 5 ستار على صدارة هذا الشوط. ونعود مباشرة إلى المركز الأول. نتابع مكفي، هذا هو مكفي ينطلق بهذا الأداء الجميل وبهذا الرقص الرائع، رقصه الكبار وتحديات 8 كيلومترات، المسافة الطويلة في هذا التحدي المميز والرائع. مكفي على الصدارة، مكفي لهجنة الشحانية مع الشبل جابر بن سالم بن فران المري يحتل المركز الأول، يتصدر على هذه الأسماء. ولكن المركز الثاني القادم ميهاب، هذا هو ميهاب بشعار سعادة الشيخ محمد بن ناصر بن جاسم بن محمد آل ثاني وخليفة بن عبد الرحمن بن يوسف بن عبد الملك. هنا القادم هنا مشاهدي الأعزاء مع ثاني المراكز. وثالثا شعار هجنة الشحانية مقدم لنا واثنان أو الفارس لهجنة الشحانية مع المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. ورابعا متابعينا الأعزاء نتابع برزان يتراجع إلى رابع المراكز بشعار سعادة الشيخ أحمد بن ناصر بن علي بن خليفة آل ثاني بمتابعة حسن بن محمد بن راشد الصعاق المري. بينما المركز الخامس
مفوض لهجن الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فران المري. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء، يا من يتابع قناة الريان الفضائية ويا من أيضا يستمع أثير الFM عبر ميدان التحدي، عبر هذا المهرجان الكبير الكرنفال الغالي. يا سلام، الله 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 يا هذه الأسماء المميزة. نعود مع مكفي، مكفي ومشاهدين الأعزاء وحده كافي. هذا هو مكفي على الصدارة، مكفي لهجن الشحانية مع الشبل جابر بن سالم بن فران المري، أحد الخبراء في عالم التضمير. يقدم لنا مكفي في مقدمة هذا الشوط، ولكن ميهاب رغم الظروف التي واجهها ميهاب هنا أيضا مصر أن أيضا ينطلق في هذا الانطلاق المميز بشعار سعادة الشيخ محمد بن ناصر بن جاسم بن محمد آل ثاني خليفة بن عبد الرحمن بن يوسف بن عبد الملك في المتابعة والتضمير. لائحة 3 كيلومترات، انقضت 5 كيلومترات ويتبقى 3 كيلومترات أخيرة عن الفوز والناموس. الثلاث المراكز الأولى أعلن الانفراد عن بقية المراكز من خلال تواجد مكفي وميهاب وكذلك الفارس لهجن الشحانية مع المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية في ثالث المراكز. المركز الرابع نتابع يا أبو حمد هنا القادمة القادم والمنطلق في هذا التحدي. وصل شعار هجن الشحانية مع مفوض بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فران المري، وكذلك قدوم جديد من خلال تقدم الشقب لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى. السيارة بالانتظار. يا سلام يا هذه الأسماء المميزة، الأسماء قادمة ما بعد المراكز الخمسة الأولى، أسماء قوية لها ثقلها ووزنها في هذا العالم الساحر، عالم رياضة سباقات الهجن العربية الأصيلة. نعود إلى البداية، إلى ميهاب على الصدارة، ميهاب على المقدمة، ميهاب مسيطر على البداية بشعار سعادة الشيخ محمد بن ناصر بن جاسم بن محمد آل ثاني. والقادم هنا مشاهدي الأعزاء، القادم هنا أيضا القادم والمشكل الخطر الفارس لهجن الشحانية. وثالثا نتابع مكفي في ثالث المراكز لهجن الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فران المري. والقادم كذلك مشاهدي الأعزاء، القادم أحلى، وصل مفوض لهجن الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فران المري، وكذلك قدوم خطير في هذا التحدي. وصلت الأسماء، وصلت الشعارات الكبيرة. نتابع وابل يصل لأول إذاعة في هذا الشوط ويتدخل إلى المركز الرابع بشعار هجن الشحانية مع الشبل جابر بن سالم بن فران المري. ولكن نعود إلى البداية مشاهدينا الكرام لنتابع المعركة الطاحنة في هذا الشوط ما بين ميهاب وكذلك مكفي وميهاب في موقع واحد وفي تحدي ثنائي في هذا الشوط. هنا مكفي على الصدارة، مكفي بشعار هجن الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فران المري، وميهاب في ثاني المراكز لسعادة الشيخ محمد بن ناصر بن جاسم بن محمد آل ثاني. وثالثا نتابع الفارس لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. والقادم وابل لهجن الشحانية، وكذلك قدوم جديد من قبل معدي. بدأ يتعدى الأسماء من مركز إلى مركز، بدأ يعدي مشاهدي الأعزاء، يعد هذه الأسماء المميزة بشعار هجن الشحانية بمتابعة الذهبي سالم بن فران المري. ولكن نعود إلى البداية، نعود هنا مع شعارات هجن الشحانية، الشعار الأدعم، الشعار الكبير الذي دائما يحضر في هذه المنافسات المميزة من خلال الأسماء المميزة ومن خلال المضمرين الفطاحلة. هنا مشاهدينا الأعزاء 4 قعدان متجمعة في موقع واحد ما بين هذه الانطلاقة المميزة، ما بين وابل على البداية ومكفي في ثاني المراكز، بينما المركز الثالث الشقب. وهنا
كذلك مشاهدينا الأعزاء معدي القادم في هذه اللحظة ميهاب يعلن المنافسة، يعلن تواجد شعار سعادة الشيخ محمد بن ناصر بن جاسم بن محمد آل ثاني. وهنا كذلك مشاهدينا الأعزاء قدوم كبير من قبل وذنان لهجنة الشحانية، ولكن نعود إلى البداية، نعود مع المعركة المميزة. وابل مع البداية، وابل مع الحزام الأخضر، مع الناموس، مع الذهبي سالم أو جابر بن سالم بن فران المري. الشبل يأتي على البداية مقدم لنا هذا الانطلاق المميز. وابل على البداية، ولكن العطية خطير، العطية مع وذنان وابل خط نهاية. الحزام الأخضر المنصة الرئيسية ما بين وابل ووذنان، ولكن وابل على البداية. وابل مع الناموس، تهانينا والناموس لهجنة الشحانية على فوز وابل بالمركز الأول. المركز الثاني وذنان لهجنة الشحانية، المركز الثالث معدي لهجنة الشحانية، ورابعا ميهاب لسعادة الشيخ محمد بن ناصر بن جاسم بن محمد آل ثاني، وخامسا المركز الخامس الخامس مشاهدي الأعزاء وصل فيها الشقب لهجنة الشحانية. إذا مشاهدي الأعزاء شوط مثير وتحدي ما بين هذه الأسماء المميزة. تابعنا وابل يفوز بالشوط الماضي بشعار هجنة الشحانية، والمضمر الشبل جابر بن سالم بن فران المري 12 دقيقة 30 ثانية و5 أجزاء من الثاني هو التوقيت المسجل في هذا الشوط، مع وابل ثاني وناموس لهجنة الشحانية، والثانية إلى الشبل جابر بن سالم بن فران المري. بينما المركز الثاني وذنان لهجنة الشحانية مع المضمر المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية، التوقيت الزمني 12 دقيقة 31 ثانية و3 أجزاء من الثاني تهانينا والناموس. بينما المركز الثالث حل فيه مشاهدينا الكرام ومتابعينا الافاضل معدي لهجنة الشحانية مع الذهبي سالم بن فران المري، والتوقيت الزمني 12 دقيقة 34 ثانية بدون اجزاء من الثاني تهانينا والناموس لجميع الفائزين. مشاهدينا متابعينا الاعزاء في كل مكان، اسعد الله صباحكم بكل خير ومحبه. تتواصل التحديات والاثاره على ارضيه ميدان التحدي، ميدان الشحانيه في هذا الصباح، وعلى بركه الله ينطلق الشوط الخامس الخاص للابكار، الثنايا وشعارات اصحاب السمو والشيوخ والسعاده. وعلى بركه الله نسير مع هذه الاسماء المنطلقه ومع هذه الشعارات المندفعة والباحثة عن الناموس. نبدأ مع البداية، أول الأسماء وأول الشعارات. الدوحة بشعار هجن الشحانية، تنطلق الدوحة والذهبي سالم بن فران المري يقدم لنا الدوحة على أول الأسماء وأول الشعارات. ثاني المراكز الهورية بشعار سعد الشيخ سعود بن فهد بن عبد العزيز بن حمد آل ثاني وحسين بن محمد بن سالم آل سفران في عملية التضمير مع الهورية. ثالث المراكز وثالث الشعارات، وصل شعار هجن الشحانية يتقدم وينطلق مع مذهب هجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية. رابع الأسماء تتقدم الخزعلية، من الجانب الآخر هجن الشحانية الشبل جابر بن سالم بن فران المري. وخامس المراكز الفائزة على خامس المراكز هجن الشحانية والذهبي سالم بن فران المري. هكذا هي النتيجة الأولى مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمسة المراكز المتقدمة والمندفعة. ونعود مع البداية، أول الأسماء الدوحة بشعار هجن الشحانية والذهبي سالم بن فران المري يقدم لنا الدوحة وينطلق مع الدوحة على البداية شعار هجن الشحانية. ثاني الأسماء من الجانب الآخر الهورية بشعار سعد الشيخ سعود بن فهد بن عبد العزيز بن حمد آل ثاني وحسين بن محمد بن سالم
آل سفران في عملية التضمير مع الهورية على ثاني المراكز، ولكن حصل تسلل على ثاني الأسماء من قبل الخزعلية هجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران المري يقدم لنا الخزعلية مع ثاني الأسماء. ثالثا تتقدم شمعة بشعار سعد الشيخ علي بن عبد الله بن ثاني بن جاسم آل ثاني وراشد بن عبد القادر بن حسن البلوشي في عملية التضمير مع ثالث الأسماء مع شمعة. رابع المراكز الهورية بشعار سعد الشيخ سعود بن فهد بن عبد العزيز بن حمد آل ثاني وحسين بن محمد بن سالم آل سفران في عملية التضمير. خامس المراكز ومن تحمل الرقم 5 الجساسية بشعار هجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية في عملية التضمير مع خامس الأسماء وخامس الشعارات. هكذا هي النتيجة الثانية مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة والخمس الشعارات المنطلقة والباحثة عن الناموس في هذا المهرجان القالي، مهرجان أمير البلاد المفدى في يومنا التاسع في سن الثنايا وشعارات أصحاب السمو والشيوخ والسعادة. نعود مع البداية مع أول الأسماء. الخزعلية غيرت وانطلقت إلى المقدمة واستلمت زمام الأمور على رأس حربة هذا الشوط وعلى رأس حربة هذا السرب الأصيل. البداية الخزعلية هجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران المري يتقدم مع الخزعلية هجن الشحانية. ثاني الأسماء شمعة بشعار سعادة الشيخ علي بن عبد الله بن ثاني بن جاسم آل ثاني. وفي عملية التضمير راشد بن عبد القادر بن حسن البلوشي يتقدم في عملية التضمير مع شمعة على ثاني الأسماء. ثالث المراكز القادمة الدوحة بشعار هجن الشحانية والذهبي سالم بن فاران المري يتقدم مع الدوحة على ثالث المراكز. رابع المراكز الجساسية هجن الشحانية ومحمد بن خالد العطية يتقدم مع الجساسية على رابع المراكز. خامس الأسماء وصلت الفايزة على خامس المراكز من تبحث عن الفوز وعن الانتصار هجن الشحانية الذهبي سالم بن فاران المري يقدم لنا الفايزة على خامس المراكز. وبدأت تسلل من مركز إلى مركز وتسللت إلى رابع المراكز. نصل إلى منتصف المسافة مشاهدينا متابعينا الأعزاء عبر قناة الريان الفضائية الناقلة لأحداث وتحديات ومنافسات هذا الصباح. 4 كيلومترات تنقضي ويتبقى لنا 4 كيلومترات أخيرة وخطيرة. ونعود مع البداية. هناك الخزعلية على المقدمة هجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران المري يحضر ويقدم لنا جديدة في هذا الشوط وهذا الانطلاق المميز. يحضر مع الخزعلية هجن الشحانية الشبل جابر بن سالم بن فاران المري مع البداية مع أول المراكز. ثانيا شمعة بشعار سعد الشيخ علي بن عبد الله بن ثاني بن جاسم الثاني وراشد بن عبد القادر بن حسن البلوشي مع ثاني الأسماء. ثالث المراكز الفايزة مع ثالث المراكز بشعار هجن الشحانية الذهبي سالم بن فاران المري يقدم لنا الفايزة على ثالث الأسماء. رابع المراكز القادمة الجساسية هجن الشحانية محمد بن خالد العطية. وخامس الأسماء تتقدم مذهب بشعار هجن الشحانية محمد بن خالد العطية. مشاهدينا متابعينا الأعزاء أرى أسماء وشعارات
الشعارات خلف دائرة النداء والإذاعة قادمة من الصفوف الخلفية لتسجل هنا نقطة في هذا المهرجان. نعود مع البداية الخزعلية هناك مع المقدمة والبداية الخزعلية هجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران المري يقدم الخزعلية على أول الأسماء وأول الشعارات. ركز يا الشبل، أرى أسماء وشعارات قادمة. ثاني الأسماء شمعة بشعار سعد الشيخ علي بن عبد الله بن ثاني بن جاسم الثاني وراشد بن عبد القادر بن حسن البلوشي يقدم لنا شمعة على ثاني المراكز. ثالثا الفايزة قادمة بشعار هجن الشحانية الذهبي سالم بن فاران المري يقدم لنا الفايزة على ثالث الأسماء. رابع المراكز الجساسية تتقدم وتسلل من مركز إلى مركز. الجساسية بشعار هجن الشحانية المشاقب محمد بن خالد العطية، وأيضا من الجانب الآخر مذهب هجن الشحانية محمد بن خالد العطية. من الجانب الآخر أيضا وصلت القادمة الدوحة تتقدم من الجانب الآخر هجن الشحانية والذهبي سالم بن فاران المري مع رابع المراكز. خامس الأسماء الجساسية هجن الشحانية محمد بن خالد العطية. ولكن البداية والصراع الأول، المقدمة، الانطلاق الأول غيرت شمعة انطلقت إلى البداية بشعار سعد الشيخ علي بن عبد الله بن ثاني بن جاسم الثاني راشد بن عبد القادر بن حسن البلوشي يقدم لنا شمعة على أول الأسماء. من الجانب الآخر الخزعلية بشعار هجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران المري. ثالث الأسماء الاسم القادم والمنطلق القادمة الجساسية هجن الشحانية أو مذهب بشعار هجن الشحانية محمد بن خالد العطية. ورابع المراكز الله يا الدوحة هجن الشحانية الذهبي سالم بن فاران المري. خامس المراكز الجساسية هجن الشحانية محمد بن خالد العطية. بروة قادمة هجن الشقب وسالم بن جابر بن محسن الجربوع المري يقدم لنا بروة على خامس المراكز. بدأ الصراع وبدأت الأسماء تنطلق من هذه اللحظات. الخزعلية على أول المراكز، الخزعلية بشعار هجن الشحانية الشبل جابر بن سالم بن فاران المري يقدم لنا الخزعلية الكيلومتر الأخير، الكيلو الخطير ونيسان بترول ستيشن عند خط النهاية. والخزعلية على الصدارة هجن الشحانية الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. ثاني الأسماء هنا الجساسية هجن الشحانية محمد بن خالد العطية. الدوحة على ثالث المراكز هجن الشحانية والذهبي سالم بن فاران المري. بروة هجن الشقب سالم بن جابر بن محسن الجربوع المري. وخامسا مذهب هجن الشحانية محمد بن خالد العطية. ولكن الحزام الأخضر بدأت بالانطلاق. الخزعلية على المقدمة، الخزعلية هجن الشحانية الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. الجساسية تحاول اللحظات الأخيرة هجن الشحانية المشاق محمد بن خالد العطية. ولكن البداية والمقدمة الخزعلية مع الفوز والانتصار. الخزعلية هجن الشحانية الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. مشكور يا الشبل على هذا الأداء التي تقدمه الخزعلية بشعار هجن الشحانية الشعار الأدعم. ينطلق تهانينا والناموس لهجن الشحانية على فوز الخزعلية، ونهني الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. وها هي لحظة وصول الخزعلية إلى خط النهاية، فتهانينا والناموس. ثاني الأسماء الجساسية هجن الشحانية محمد بن خالد العطية. ثالث المراكز الدوحة هجن الشحانية سالم بن فاران المري. رابع المراكز مذهب هجن الشحانية محمد بن خالد العطية. وخامس المراكز بروة بشعار هجن الشقب
وسالم بن جابر بن محسن الجربوع المري. مشاهدينا متابعينا الاعزاء، هكذا هي النتيجه للخمسه المراكز المتقدمه. تهانينا والناموس لهجن الشحانيه على فوز الخزعليه. توقيت زمني 12 دقيقه 16 ثانيه جزء واحده من الثانيه. تهانينا والناموس للشبل جابر بن سالم بن فران المري. ثانيا آتت الجساسيه 12 دقيقة 17 ثانية و8 أجزاء من الثانية. تهني الناموس لجنة الشحانية ونهني المشاغب محمد بن خالد العطية. ثالث المراكز الدوحة شعار هجن الشحانية 12 دقيقة 22 ثانية و3 أجزاء من الثانية. تهنينا والناموس للذهبي سالم بن فران المري. فتهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ، بسم الله نستعين. مشاهدينا الأعزاء متابعينا في كل مكان، أهلا بكم مع انطلاقة شوطنا السادس من مجموع أشواطنا في هذا الصباح، وبانطلاق هجن أصحاب السمو والشيوخ والسعادة. أعلن على بركة الله وتوفيقه هذا الشوط يحمل لنا تحديات القعدان مع سن الثنايا. مسافاتنا هي 8 كيلومترات، بينما تحديات مهرجان سيف أمير البلاد المفدى حفظه الله ورعاه. ينطلق هذا الشوط يحمل لنا تحديات وإثارة على أرضية ميدان التحدي. نبدأ مع المقدمة والصدارة لنتابع مسار المركز الأول وتحديات البداية. الغيص في مقدمة الشوط من هجن الشحانية، ويضمره محمد بن خالد بن عبد الله العطية المشاغب. يتواجد هنا في مقدمة الشوط بتحديات الغيص في المركز الأول. نقل مباشرة إلى المركز الثاني، وصول من طواش في هذه اللحظات من هجن الشحانية بمتابعة الذهبي سالم بن فران المري الذي يتابع لنا طواش في تحديات هذا الصباح. بينما على المركز الثالث يأتي الوصول من الحنيش اللي أخذ المركز الثالث من هجن البدع، يضمره راشد بن حمد بن علي المدهوشي. نقل مباشرة إلى المركز الرابع مصيحان يتقدم في هذه اللحظة لسعادة الشيخ علي بن عبد الرحمن بن حسن الثاني من ينطلق في المركز الرابع. وفي خامس المراكز يتابع الوصول في هذه اللحظة من أدهم من هجن الشحانية بمتابعة الذهبي سالم بن فران المري. هذه نتيجتنا للخمس المراكز، وهناك أسماء قادمة مندفعة في هذا الشوط برحلة 8 كيلومترات. ما شاء الله مسافات 8 كيلومتر هنا تحضر مع سن الثنايا في أغلى المهرجانات، مهرجان سيف أمير البلاد المفدى. كما نتابع هذه الانطلاقة أيضا وهذا التحدي والإثارة الحاضرة على ميدان الشحانية في تحديات صباحية والأروع باندفاعة هذه الأشواط الجميلة. عودة إلى مقدمة الشوط هجن البدع اللي بدأت تغير في هذه اللحظة بتقدم الحنيش في المركز الأول باندفاعة الحنيش في مقدمة الشوط، ويضمره راشد بن حمد بن علي المدهوشي. يقدم لنا نجومية الحنيش في المركز الأول، يقدم هذا الاسم في صدارة هذا الشوط. بينما هجن الشحانية بالملاحقة هنا مشاهدينا الأعزاء على المركز الثاني من طواش اللي خذ المركز الثاني في هذا الاندفاع وفي هذا التحدي مع الذهبي سالم بن فران المري. مصيحان بدأ هنا مشاهدينا الأعزاء يغير من موقعه، ينتزع المركز الثالث لسعادة الشيخ علي بن عبد الرحمن بن حسن الثاني، منطلق في المركز الثالث. وفي رابع المراكز التحديات من الغيص اللي تراجع هناك من الصدارة إلى المركز الرابع في هذه اللحظة من هجن الشحانية، ويضمن المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. بينما في المركز الخامس خامس المراكز أدهم اللي في المركز الخامس من هجن الشحانية بقيادة الذهبي سالم
بن فاران المري. هذه نتيجتنا في ثاني ندى على مسار وتحديات هذا الشوط بانطلاقة هذه الأشواط الصباحية في هذا النقل الحي والمباشر من قناة الريان المتابعة هنا في تحديات هذه الأشواط، في تحديات هذه الأشواط المميزة على ميدان التحدي ميدان الشحانية. نعود مشاهدينا الأعزاء إلى مقدمة الشوط، عودة إلى الصدارة، إلى المركز الأول هنا في هذا الاندفاع مع الحنيش اللي في مقدمة الشوط. الحنيش في المركز الأول. من يقود هذه الأسماء، يقود هذه الشعارات في هذا الاندفاع الجميل من هجن البدع، هجن البدع المتواجدة في هذا الشعار الجميل في مقدمة الشوط. راشد بن حمد المدهوشي يتابع هذه الانطلاقة في تقدم الحنيش بالمركز الأول في اندفاعات الحنيش على مقدمة هذا الشوط، بينما هناك على المركز الثاني في ثاني المراكز يتابع مشاهدينا الكرام التحديات من مصيحان اللي غير في هذه اللحظة، انتزع المركز الثاني لسعادة الشيخ علي بن عبد الرحمن بن حسن آل ثاني. من يتابع تحديات هذا المسار الجميل هنا والتقدم من مصيحان على المركز الثاني. وفي ثالث المراكز هجن الشحانية والشعار الأدعم بدأ يتقدم مع طواش اللي في المركز الثالث متقدم في هذه اللحظة. الذهبي يتابع الموقف هنا في هذا الصباح بتحديات طواش. سالم بن فاران المري نقلة مباشرة إلى المركز الرابع، وفي رابع المراكز أدهم يتواجد هنا في هذا التحدي الصباح الجميل من هجن الشحانية مع الذهبي سالم بن فاران المري. نقله إلى المركز الخامس، خامس المراكز الغيص اللي في المركز الخامس من هجن الشحانية، ويضمره المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية من يتواجد على مستوى المركز الخامس مع الغيص. هذه هي ال4 كيلومترات الأولى، 4 كيلومترات أولى انتهت مشاهدينا الأعزاء، يعني نصف المسافة. 4 كيلومترات أخرى متبقية في هذه التحديات الجميلة. الأسماء مشاهدينا الأعزاء والشعارات اقتربت في هذه اللحظة وفي هذه الأثناء. نتابع هذه الانطلاقة هنا بين جنبات ميدان التحدي. ما شاء الله 5 أسماء متقاربة مشاهدينا الأعزاء من بعضها البعض في هذا المسار الجميل، ولكن نتابع أمور الصدارة. بدأ التغيير وبدأ الاندفاع اللي نتابعه من خلال تقدم أدهم في هذه اللحظات. ما شاء الله على أداء الجميل من هجن شحانية، والذهبي يتواجد هنا في هذا الانطلاق وفي هذا التحدي مع هذه اللقطة الجميلة، مع هذه اللقطات المميزة من خلال شاشة قناة الريان الفضائية المتابعة مشاهدينا الكرام في هذه الأثناء وفي هذه التحديات الجميلة بانطلاقة أغلى المهرجانات ثنائية والأروع بتحديات الشعار الأدعم. أدهم في مقدمة الشوط مع الذهبي. طواش في المركز الثاني من هجن الشحانية، والذهبي يقدم اسمين في مقدمة الشوط، بينما الوصول يا سلام يا الغيص يبغي يستعيد حقوقه المنهوبة من عمق الميدان. نتابعه بدأ يتقدم في هذه اللحظات. الغيص تعود ملكيته لهجن الشحانية ويضمن المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. المركز الرابع مدوس وصل في هذه اللحظات. يا سلام أول إذاعة له في مسار الشوط من هجن الشحانية ويضمره الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. بدأ ينضم في هذه اللحظات بتحديات مدوس، ولكن ارصد الوصول. قالت وصل من هجن الشحانية المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. الإثارة بدأت والتحديات مشاهدينا الأعزاء اتضحت في هذه اللحظات مع هذه الأسماء المتقدمة في هذا الشوط. ما شاء الله سرعة بدأت تزيد هنا مشاهدينا الكرام، أمتار بدأت تتناقص في هذا المسار الجميل مع هجن أصحاب السمو الشيوخ والسعادة. عودة مشاهدينا الأعزاء إلى مقدمة الشوط، إلى مركز الصدارة لنتابع التحديات الأولى، لنتابع مقدمة الشوط. قالت اللي غير الأمور ما شاء الله من هجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد
بن عبد الله العطية يتقدم مع قالط على المركز الأول، بينما مدوس في المركز الثاني من هجن الشحانية بقيادة الشبل جابر بن سالم بن فران المري. وفي المركز الثالث يسلب التحديات هناك من أدهم من هجن الشحانية مع الذهبي سالم بن فران المري. وفي المركز الرابع وتابع مشاهدين الغيص من هجن الشحانية بقيادة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. وفي المركز الخامس وصل في هذه اللحظات العساس بدأ يتقدم مع لوحة 2. هذا هو العساس مشاهدين الكرام من هجن الشحانية الذهبي سالم بن فران المري. ياهو شوط وياهي منافسة حاضرة مع هذه الأسماء المشاركة في هذا التحدي الجميل مع هذه النوعيات الفاخرة. هنا مشاهدين الكرام المندفعة في هذا المسار الجميل، ما شاء الله تبارك الرحمن على الشعار الأدعم الجميل المتقدم في هذه التحديات الجميلة في هذه المنافسات الصباحية الرائعة. بتقدم قالط في المركز الأول من دفاعة قالط في مقدمة شهوط من هجن الشحانية بقيادة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. 1500 متر جاوزناها وقالت في مقدمة شهوط المنافسات والتحديات من مدوس في المركز الثاني من هجن الشحانية مع الشبل جابر بن سالم بن فران المري. وفي المركز الثالث وتابع الغيص من هجن الشحانية مع المشاغب. وفي المركز الرابع أدهم من هجن الشحانية مع الذهبي سالم بن فران المري. وخامس المراكز العساس من هجن الشحانية بقيادة الذهبي سالم بن فران المري. ما شاء الله المعركة طاحنة مع هذه الأسماء، ياهو شوط وياهي منافسة، ياهو منظر جميل هنا نتابعه. هذا هو الكيلومتر الأخير، الكيلومتر المثير، بدأ الانطلاق نحو خط النهاية. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام، تابعوا هذا الاندفاع، تابعوا هذا المنظر الجميل على أرضية الميدان في هذا الانطلاق، في هذه السرعة الجنونية اللي تابعها من خلال تقدم هذه الأسماء. هنا نتابع مشاهدينا الأعزاء ما شاء الله 4 مراكز أو 5 في موقع واحد، ولكن هنا المنافسة بدأت، التحديات هنا مشاهدينا من أدهم من هجن الشحانية مع الذهبي الغيص في المركز الثاني بقيادة المشاغب. ومن هناك نتابع قالط من هجن الشحانية مع المشاغب في المركز الثالث. وفي رابع المراكز وصول من هجام لسعادة الشيخ محمد بن عبد العزيز بن فهد بن عبد العزيز آل ثاني، محمد بن عبد الله بن ناصر آل حفيظ. انضم مشاهدينا الاعزاء هنا مع التحديات الاخيره. وعلى المركز الخامس طواش من هجن الشحانيه مع الذهبي. موقعنا مع المساحات الخضراء مع التحديات النهائيه، ولكن منافسه ثنائيه على مقدمه شهوط ما بين قالط وما بين ادهم وقالط في اللحظات الاخيره، في اللحظات الخطيره، المشاغب والذهبي والمشاغب. لكن ادهم في مقدمه شهوط غير في هذه اللحظات مع هجن الشحانيه والذهبي سالم بن فران المري. سلام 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 يا الذهبي اللي قدم لنا ادهم مع اللحظات الاخيره من هجن الشحانيه. تهانينا والناموس. المركز الثاني من وصل مشاهدينا الاعزاء قالط من هجن الشحانيه بقياده المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطيه. وفي المركز الثالث وصول من طواش من هجن الشحانيه مع الذهبي سالم بن فران المري. وفي المركز الرابع وصل الغيص من هجن الشحانيه مع المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطيه. بينما المركز الخامس هجام لسعاده الشيخ محمد بن عبد العزيز بن فهد بن عبد العزيز آل ثاني، ويضم محمد بن عبد الله بن ناصر آل حفيظ المري. لحظات الاعاده مع أدهم في اللحظات الأخيرة. ناخذ التوقيت هو 12 دقيقة 52 ثانية، 3 من الأجزاء من الثواني. تهانينا لهجن الشحاني والتهاني موصولة للذهبي سالم بن فران المري. قالط من وصل ثانيا في 12 دقيقة 52 ثانية، 9 من الأجزاء من الثواني. تهانينا لهجن الشحاني والتهاني موصولة للمشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. وفي المركز الثالث من وصل طواش وتوقيت طواش هو 12 دقيقة 53 ثانية، 4 من الأجزاء من الثواني. تهانينا لهجن الشحاني والتهاني موصولة للذهبي سالم بن فران المري.
بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم، مشاهدينا متابعينا الكرام، أسعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بكل خير ومحبة وسلام. هكذا التواصل مستمر وتحدياتنا مستمرة من أرضية ميدان التحدي لسباقات الهجن العربية الأصيلة في هذه الانطلاقات الصباحية المميزة، وانطلاقات سن الثنايا لهجن أصحاب السمو الشيوخ والسعادة. يسير شوطنا السابع يحمل لنا في طياته الثنايا الابكار، و8 كيلومترات هي المسافة الحاضرة والمقررة من اللجنة المنظمة لسباقات الهجن العربية الأصيلة. نسير مع هذه الأسماء والشعارات المميزة الحاضرة والمندفعة بين حنايا هذا الميدان مباشرة هناك مع البداية مع الصدارة والمركز الأول. من تأتينا مع البداية قطنه مع الصدارة لسعادة الشيخ علي بن عبد الله بن ثاني بن جاسم آل ثاني، راشد بن عبد القادر بن حسن البلوشي في عملية التضمير والمتابعة، بينما أتابع المركز الثاني التقدم والوصول من بروق لهجن الشحانية وجابر بن سالم بن فاران الشبل. من يتابع بروق مع المركز الثاني. المركز الثالث أتابع رهف بشعار هجن الغرافة والمدهش سالم بن عامر المدهوشي. من يتابع لنا أيضا انطلاقة هنا رهف مع المركز الثالث. المركز الرابع أتابع التقدم والوصول مشاهدينا الكرام من مريفة لهجن الشحانية والذهبي سالم بن فاران المري. من يقدم لنا مريفة مع المركز الرابع. المركز الخامس وتابع التقدم هناك والوصول في هذه اللحظات من قبل الكايدة لهجن المرقاب. من تتقدم مع المركز الرابع. هكذا هي أو الخامس، هكذا هي الأسماء مشاهدينا متابعينا الكرام الخمسة المتقدمة الأولى بمسار وتحديات هذا الشوط. ولكن نعود مع الصدارة، نعود مع المركز الأول وبداية هذا الشوط مع قطنا مع البداية مع المركز الأول بتحدياته المثيرة والمميزة هناك مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط بشعار سعادة الشيخ علي بن عبد الله بن ثاني بن جاسم آل ثاني وراشد بن عبد القادر بن حسن البلوشي. من يتابعها في عملية التضمير والمتابعة، بينما أتابع المركز الثاني. من تتقدم مع ثاني التحديات بروق مع ثاني التحديات بشعار هجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران. من يتابع تحركات بروق هناك مع المركز الثاني والمركز الثالث. أتابع رهف لهجن الغرافة والمدهش سالم بن عامر المدهوشي أيضا. من يتابع رهف مع المركز الثالث. المركز الرابع أتابع هنا أيضا الوصول من مريفة لهجن الشحانية والذهبي سالم بن فاران المري. من يقدم مريفة مع المركز الرابع والمركز الخامس. أتابع شعار هجن المرقاب. من يتقدم في هذا المسار المميز يقدم لنا الكايدة أيضا هنا مع المركز الرابع في هذا المسار والمركز الخامس. هكذا هي الأسماء الأولى ونداؤنا الثاني مشاهدينا متابعينا الكرام من خمسة الأسماء الأولى المتقدمة مسار وتحديات هذا الشوط. يا سلام الله، يا البداية والمركز الأول وصدارة هذا الشوط مع قطنة. هناك من تقود هذه المسيرة مسيرة الأصايل بالفعل هناك مع البداية بتحدياتها المثيرة والمميزة والجميلة مع المركز الأول بشعار سعادة الشيخ علي بن عبد الله بن ثاني بن جاسم آل ثاني وراشد بن عبد القادر بن حسن البلوشي. من يتابع ويراقب لنا قطنة مع المركز الأول، بينما المركز الثاني أتابع شعار هجن الغرافة. من تقدمت في هذا المسار مع المركز الثاني رهف في شعار هجن الغرافة وسالم بن عامر المدهوشي المدهش. من يتابع لنا أيضا تحركات رهف مع المركز الثاني. المركز الثالث أتابع الشعار الأدعم يقدم لنا بروق هجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران. المركز الرابع أتابع القدوم من مريفة لهجن الشحانية والذهبي سالم بن فاران المري. يحضر الذهبي يقدم لنا أيضا مريفة مع المركز الرابع. المركز الخامس يا سلام، 4 أسماء انفردا عن بقية الأسماء أيضا في هذا المسار مشاهدينا الكرام، كما تتابعون أيضا على شاشة قناة الريال الفضائية الفارق الزمني ما بينهن وبين بقية الأسماء. وتابع المركز الخامس هجن المرقاب. من تتقدم مع المركز الخامس تقدم لنا
الكايدة بتحدياتها المميزة والجميلة مع خامس التحديات. هكذا هي الأسماء الأولى المتقدمة في مسار وتحديات هذا الشوط. وتابع أسماء أيضا كبيرة تشارك في هذا الشوط، لم يحن موعد دخولها إلى دائرة النداء والإذاعة. ترقبوها هناك في الكيلو متر الأخير. أسماء مشاهدينا متابعين الكرام حاضرة في هذا الشوط. لكن نعود مع البداية، نعود مع قطنا مع المركز الأول بشعار سعادة الشيخ علي بن عبد الله بن ثاني بن جاسم آل ثاني وراشد بن عبد القادر بن حسن البلوشي، من يقدم لنا أيضا قطنا مع المركز الأول بتحدياته المميزة والجميلة. هي قناة الريان أيضا ترصد هنا تحركات الأصايل بلقطاتها المميزة والجميلة كما عودتنا وعودت مشاهدين أيضا قناة الريان الفضائية هذه اللقطات المميزة والجميلة من أرضية ميدان التحدي. يا سلام يا سلام يا سلام، شكرا للمخرجين المتميزين على هذه اللقطات المميزة والرائعة من أرضية ميدان الشحانية هنا في هذه التغطية المستمرة لأيضا السباقات التي تقام على أرضية ميدان التحدي. لكن عودة مع الصدارة، عودة مع المركز الأول وبداية هذا الشوط. قطنا مع المركز الأول بشعار سعادة الشيخ علي بن عبد الله بن ثاني بن جاسم آل ثاني، بينما أيضا في عملية تضمير راشد بن عبد القادر بن حسن البلوشي المركز الثاني. وتابع من تتقدم في هذا المسار شعار هجن الشحانية، يقدم لنا مريفة والذهبي سالم بن فاران المري، يتابع مريفة مع المركز الثاني. المركز الثالث وتابع رهف بشعار هجن الغرافة وسالم بن عامر المدهوشي المدهش، من يتابع رهف مع المركز الثالث. المركز الرابع تتقدم هنا أيضا في هذا المسار بروق لهجن الشحانية وجابر بن سالم بن فاران، من يتابعها أيضا مع المركز الرابع. المركز الخامس وتابع الوصول والتقدم مع خامس التحديات. مشاهدينا متابعين الكرام، المركز الخامس هنا تصل في هذا المسار سهم لهجن الشحانية وجابر بن سالم بن فاران، من يقدم لنا سهم مع المركز الخامس في هذا المسار المميز والجميل. ولكن نعود مع الصدارة، نعود مع المركز الأول والبداية وصدارة هذا الشوط. قطنا مع الصدارة، قطنا لا تزال هي سيدة الموقف في هذا المسار المميز والجميل بشعار سعادة الشيخ علي بن عبد الله بن ثاني بن جاسم آل ثاني وراشد بن عبد القادر بن حسن البلوشي، من يتابعها أيضا في عملية التضمير. المركز الثاني وتابع رهف هجن الغرافة والمدهش سالم بن عامر المدهوشي. المركز الثالث وتابع مريفة هجن الشحانية والذهبي يحضر الذهبي أيضا مقدما لنا مريفة مع المركز الثالث. المركز الرابع وتابع التقدم من بروق لهجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران. المركز الخامس وتابع التقدم والوصول مع خامس التحديات. مشاهدينا متابعين الكرام، وتابع هجن المرقاب من تحضر مع المركز الخامس بتحدياته المميزة والجميلة في هذا الانطلاق الرائع والجميل. هنا أيضا مع المركز الخامس، لكن عودة مع البداية، عودة مع المركز الأول مع الصدارة. يا سلام، بدأنا بتقليص الأمتار، بدأنا بالهبوط التدريجي إلى أيضا خط النهاية. الله الله الله، البداية والمركز الأول. قطنا مع الصدارة بشعار سعادة الشيخ علي بن عبد الله بن ثاني بن جاسم آل ثاني وراشد بن عبد القادر بن حسن البلوشي، من يتابعها. لكن المركز الثاني وتابع من تشكل الضغط على موقع الصدارة رهف مع المركز الثاني بشعار هجن الغرافة وسالم بن عامر المدهوشي. المركز الثالث وتابع هجن الشحانية تقدم لنا بروق جابر بن سالم بن فاران. والمركز الرابع ايضا تاتي مريفة بشعار هجن الشحانية والذهبي سالم بن فاران المري. المركز الخامس وتابع من تتقدم هنا وتصل مع خامس التحديات. مشاهدينا الكرام، تصل في هذا المسار سهم هجن الشحانية وجابر بن سالم بن فاران الشبل، من يقدم سهم على خامس التحديات. لكن البداية والصدارة مع رهف غيرت إلى الصدارة إلى المركز الأول بالشعار الغرفاوي. هناك مع الصدارة في هذا الانطلاق المميز والمدهش سالم بن عامر المدهوشي، من يتابع لنا أيضا ويراقب رهف مع المركز الأول في بداية هذا الشوط. لكن قطنا مع المركز الثاني بشعار سعادة الشيخ علي بن عبد الله بن ثاني بن جاسم آل ثاني وراشد بن عبد القادر بن حسن البلوشي مع ثاني التحديات. الكيل
المتر الأخير، الكيلو الخطير يا مضمرين ويا متابعين. المركز الثالث وتابع من تتقدم هنا مريفة بشعار هجن الشحانية والذهبي سالم بن فاران المري. المركز الرابع أرى الوصول أيضا والقدوم من بروق لهجن الشحانية وجابر بن سالم بن فاران. الشبل من يتابع بروق في هذا المسار، لكن يتابع أيضا وصول وتقدم مشاهدينا الكرام من قبل اللي واصل في هذا المسار المميز والجميل. لكن رهف مع البداية، رهف مع المركز الأول بشعار هجن الغرافة المدهش سالم بن عامر المدهوشي. يتابع رهف بهذا الانطلاق المميز بهذا الأداء الرائع والجميل هنا في أرضية ميدان التحدي. يا سلام، رهف مع البداية مع المركز الأول في هذا الانطلاق المميز. المركز الثاني قطنة تحاول المحاولات الأخيرة، لكن رهف مع المركز الأول. الشوط مع رهف، الشوط للغرافة. الله يا رهف. المدهش سالم بن عامر المدهوشي من يتابع رهف في هذا المسار المميز والجميل. إذا رهف مشاهدينا الكرام تحقق ناموس هذا الشوط بانطلاقة مميزة وأداء رائع والجميل. سلام الغرافة، سلام الغرافة على هذا الأداء المميز والجميل. ومشكور المدهش سالم بن عامر المدهوشي على هذا الأداء المميز والجميل اللي تقدمه رهف هنا في هذا المسار المميز. هي رهف تصل إلى خط النهاية معلنة هذا الفوز وهذا الانتصار. سلام رهف، سلام على هذا الأداء المميز والجميل. ومشكور المدهش على هذا الأداء المميز والجميل. بينما المركز الثاني وصلت قطنة لسعادة الشيخ علي بن عبد الله بن ثاني بن جاسم آل ثاني مع راشد بن عبد القادر بن حسن البلوشي. المركز الثالث وصلت هجن الشحانية مع ديمة مع محمد بن خالد العطية. والمركز الرابع كان الوصول من الدوحة لسعادة الشيخ محمد بن عبد الله بن عبد الرحمن آل عبد الرحمن آل ثاني مع محمد بن مسفر الشهواني. المركز الخامس وصلت مع المركز الخامس الفائزة الهجن الشحانية مع أيضا المشاغب محمد بن خالد العطية. هكذا مشاهدينا الكرام متابعين الأفاضل تابعنا هذا الشوط حيث كانت رهف حاضنة مع الموهد أيضا مع الموعد وتهدي هجن الغراف هذا الفوز وهذا الانتصار. 12 دقيقة 34 ثانية 7 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس إلى هجن الغراف وإلى المدهش سالم بن عامر المدهوشي من قدم رهف مع هذا الشوط. بينما المركز الثاني وصلت مشاهدينا الكرام مع ثاني التحديات قطنا بشعار أيضا سعادة الشيخ علي بن عبد الله بن ثاني بجاسم آل ثاني. توقيتها الزمني 12 دقيقة 40 ثانية و3 أجزاء من الثاني. تهانينا والناموس إلى سعادة الشيخ علي بن عبد الله بن ثاني بجاسم آل ثاني وإلى راشد بن عبد القادر بن حسن البلوشي من قدم قطنا مع المركز الثاني. المركز الثالث وصلت ديمة وتوقيتها الزمني 12 دقيقة 41 ثانية 6 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس إلى هجن الشحانية وإلى المشاغب محمد بن خالد العطية. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا متابعينا الكرام نجدد لكم التحية هنا من أرضية ميدان الشحانية لسباقات الهجن ضمن تحديات مهرجان سيف أمير البلاد المفدى. نصل بكم إلى خاتمة أشواط هذا الصباح، شوطنا الثامن المخصص لفئة الثنايا. مسافتنا مسافة 8 كيلومترات والجائزة جائزة نقدية مرصودة للفائز بالمركز الأول. هكذا مشاهدينا الكرام انطلقت هذه الشعارات تتنافس فيما بينها من أجل الحصول على الناموس بأول أشواط هذا وعفوا في ثامن أشواط هذا المساء مباشرة أو الصباح. مباشرة نذهب إلى القيادة لأتابع أبعاد لهجن الشحانية جابر بن سالم بن جابر بن فاران من يتابعها في عملية التضمير. المركز الثاني أو ينخطف هذا المركز لصالح من تسللت في هذه اللحظات معزة بشعار هجن الشحانية سالم بن فاران الذهبي من يتابعها في عملية التضمير. تتراجع أبعاد مع المستوى الثاني بشعار هجن الشحانية يتابعها جابر بن سالم بن فاران. هناك مع مستوى ثاني المراكز والمركز الثالث تتواجد ضحى بشعار هجن الشحانية والذهبي من يتابعها سالم بن فاران المري في ثالث المراكز. نقلتنا إلى المركز الرابع لأشاهد وأتابع الحنايا تتواجد مع المستوى الرابع بشعار هجن
الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية يتابعها في عملية التضمير. المركز الخامس هناك تتواجد من الجانب الآخر بشعار هجن الشحانية ومتابعة محمد بن خالد بن عبد الله العطية. هكذا مشاهدينا متابعين الكرام نداؤنا الأول للخمسة المراكز الأولية، ومن هنا نتحول مباشرة إلى القيادة وإلى صدارة الشوط مع الأسماء اللي تقدمت هنا واندفعت منذ بداية انطلاق الشوط. تتواجد معزة بشعار هجن الشحانية سالم بن فاران المري من يتابع انطلاقة الشاهينية في أولى التحديات. المركز الثاني تتواجد أبعاد لا زالت أيضا محتفظة بثاني المراكز. أبعاد يقدمها لنا جابر بن سالم بن فاران هنا بشعار هجن الشحانية، تتواجد منطلقة مندفعة في بداية المسار. المركز الثالث هناك تتواجد ضحى بشعار هجن الشحانية سالم بن فاران المري أيضا يتواجد مضمر متابعة لانطلاقة ضحى في ثالث المراكز. المركز الرابع من تقدم الذهول، هذه اللي ماذعناها قبل لحظات، تتواجد ذهول بشعار هجن الشحانية ومحمد بن خالد بن عبد الله العطية يدفع بها المشاغب هنا في رابع المراكز، ويدفع بالحنايا ايضا في خامس المراكز هذه اللي عليها شعار هجن الشحانية. تتواجد بمتابعة المضمر المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. هكذا مشاهدينا متابعين الكرام نداؤنا الثاني من خلال تحديات واندفاعات هذا الشوط، شوط ختام الفترة الصباحية. انطلقت الشعارات باحثة عن الإنجاز الذي يدون في سجلات الذهبية هنا ضمن تحديات مهرجان سيف أمير البلاد المفدى في ختامي هذا الموسم الكبير الذي تابعنا من خلاله التحديات الكبيرة وتابعنا التحديات المثيرة ضمن تحديات هذا المهرجان السنوي الختامي. العودة مباشرة مشاهدينا الكرام مع انطلاقة معزة التي لا تزال تقود صفوف المقدمة بكل جدارة واستحقاق إلى حتى هذه اللحظات. المضمر الذهبي يتابعها هنا في عملية التضمير سالم بن فاران المري يدفع بانطلاقة معزة بشعار هجن الشحانية. تتواجد معزة قائدة للأسماء المشاركة في هذا الشوط، تندفع بالاندفاع المميزة نحو صدارة الشوط. وتابع المركز الثاني أبعاد تتواجد أيضا بشعار هجن الشحانية يتابعها الشبل من يقدم لنا انطلاقة أبعاد جابر بن سالم بن فاران من يتابع انطلاقة أبعاد مع ثاني المراكز. شاهد التدخل من التزام اللي تدخلت في هذه اللحظات بشعار سعادة الشيخ قاسم بن سعود بن فهد بن قاسم آل ثاني جابر بن علي بن جابر بن جبر من يقدمها هنا في عملية التضمير في أول إذاعة الالتزام، هذه اللي اختطفت هنا المركز الرابع في هذه أو عفوا المركز الثالث. تقدمت هنا التزام لتعلن التحدي وتعلن الخطورة قادمة من الصفوف الخلفية منضمة إلى المراكز المتقدمة في هذا الشوط مع انتصاف مسافة الشوط. قطعنا 4 كيلومترات ليتبقى أمامنا 4 كيلومترات خطيرة ومثيرة نشاهد من خلالها التحدي. النقلة إلى رابع المراكز لأشاهد وأتابع ضحى بشعار هجن الشحانية يتابعها سالم بن فاران المري، واختطاف هذا المركز لصالح الحنايا من تقدمت بشعار هجن الشحانية بمتابعة محمد بن خالد بن عبد الله العطية. هكذا مشاهدينا الكرام النداء يتجول ما بين الخمسة المراكز المتقدمة والخمس النجوم الساطعة هنا في سماء الإنجازات، في سماء التحديات ضمن تحديات مهرجان التحدي أو عفوا هنا ميدان التحدي. هكذا مشاهدينا الكرام العودة إلى الصدارة التزام
من هنا لازمت المركز الأول وتقدمت إلى الصدارة بشعار سعادة الشيخ قاسم بن سعود بن فهد بن قاسم آل ثاني، يتابعها جابر بن علي بن جابر بن قرحب. هنا المري من يقدمها في عملية التضمير. يا سلام يا التزام، من قلبت موازين الشوط ولازمت الصدارة وانتقلت النقلة الممتازة مع صدارة الشوط، ولكن معز أيضا يحدوها أمل الفوز والانتصار وتسجيل النقطة الذهبية ضمن تحديات هذا المهرجان بشعار اجن الشحانية والذهبي من يتابعها في عملية التضمير. وصلت الأسماء وانتقلت في ثالث المراكز في هذه اللحظات. الحنايا التي اندفعت إلى ثاني المراكز تتسلل من موقع إلى أفضل، تريد أن تبدل إلى صدارة الشوط، عليها شعار اجن الشحانية. متابعة المشاغب محمد بن خالد العطية أيضا يدفع هنا بذهول اللي تقدمت في هذه اللحظات إلى ثالث المراكز بشعار اجن الشحانية. متابعة محمد بن خالد العطية معزة إلى رابع المراكز، تقدمها هنا شعار اجن الشحانية وسالم بن فاران المري من يتابعها في عملية التضمير. والوصول الآخر من أبعاد بشعار اجن الشحانية متابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران. هكذا مشاهدينا الكرام أتممنا النداء للخمسة المراكز الأولية، والتبادل في المواقع لا زال مستمر على أرضية هذا الميدان، ولكن العودة إلى الصدارة التزام في صدارة الشوط بشعار سعادة الشيخ قاسم بن سعود بن فهد بن قاسم آل ثاني، يتابعها جابر بن علي بن جابر بن قرحب المري في عملية التضمير. التزام إذن مع مقدمة الشوط. إذا بدأت تجر الشوط بالأداء المميز والجميل، ولكن تابع ذهول من تغير هنا مع صدارة الشوط بشعار اجن الشحانية. متابعة المضمر محمد بن خالد العطية. بدأت ذهول تغير مجريات الشوط، بدأت ذهول تغير مجريات الأمور لصالحها، تنتقل هنا من موقع إلى أفضل، تتقدم في الصدارة في هذه اللحظات مع 1500 متر المتبقية من عمر الشوط. ذهول والتزام، التزام التزام التزام، تبدل إلى الصدارة من جديد. استعادت موقع الصدارة التزام، بدأت تقود الشوط. يا سلام، ذهول إلى المركز الأول. ذهول بشعار اجن الشحانية يقدمها محمد بن خالد العطية. التزام بشعار سعادة الشيخ قاسم بن سعود بن فهد بن قاسم آل ثاني، جابر بن علي بن جابر القرحب من يتابعها في عملية التضمير. وصلت في هذه اللحظات الحنايا، انتقلت الحنايا إلى ثالث المراكز بشعار اجن الشحانية محمد بن خالد العطية. والوصول هنا من ضحى بشعار اجن الشحانية سالم بن فاران المري من يتابعها. يا سلام، أيضا معزة مع المركز الخامس بشعار اجن الشحانية سالم بن فاران المري. لكن أعود مع الأمتار اللي بدأت تتقلص أمام الجميع هنا بقيادة ذهول. تدخل هنا الحزام الأخضر، مساحة خضراء جميلة أمامنا. شاهد ضحى غيرت موازين الشوط. ضحى انتقلت إلى الصدارة بشعار اجن الشحانية. متابعة سالم بن فاران. يلا يا الذهبي من يختطف المركز الأول في هذه اللحظات. وأيضا هناك الحنايا مع مستوى ثاني المراكز بشعار اجن الشحانية. متابعة المشاغب محمد بن خالد العطية، ولكن معزة هذه ضحى مع اللحظات الأخيرة. لحظة الإقلاع مع خاتمة أشواط هذا الصباح. يا سلام،
سلام يا سلام يا الذهبي، من يقدم انطلاق الضحى في هذا المستوى الجميل. تهانينا والناموس لشعار هجن الشحانية، والتهنئة موصولة للمتابع سالم بن فاران المري. سلام يا الذهبي سلام بهذا التفوق في خاتمة أشواط هذا الصباح. المركز الثاني من وصلت هنا الحنايا بشعار هجن الشحاني محمد بن خالد بن عبد الله العطية. المركز الثالث كان الوصول من الالتزام بشعار سعادة الشيخ قاسم بن سعود بن فهد بن قاسم آل ثاني. جابر بن علي بن جابر بن قرحب المري من يتابع في عملية التضمير. المركز الثالث أو الرابع وصلت ذهول بشعار هجن الشحاني محمد بن خالد بن عبد الله العطية. والمركز الخامس كان من نصيب معزة بشعار هجن الشحانية سالم بن فاران المري. تهانينا إذن والناموس لجميع الأخوة الفائزين في هذا الشوط، ونخص بالتهنئة هنا شعار هجن الشحانية عن طريق ضحى من استطاعت أن تحسم هذا النزاع لصالحها. تهانينا للذهبي، توقيتها الزمني هنا 12 دقيقة و28 ثانية بدون أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لمؤسسة هجن الشحانية، والتهنئة موصولة للمضمر الذهبي. المركز الثاني من وصلت هنا ضحى أو الحنايا بشعار هجن الشحانية، متابعة محمد بن خالد العطية 12 دقيقة 29 ثانية و3 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس بهذا الوصول والأداء الكبير. المركز الثالث من وصلت التزام بشعار سعادة الشيخ قاسم بن سعود بن فهد بن قاسم آل ثاني. تهانينا لمضمرها جابر بن علي بن جابر بن قرحب المري، توقيت الزمن 12 دقيقة و34 ثانية و5 أجزاء من الثانية. إذا تهانينا والناموس لجميع الأخوة الفائزين في هذا الشوط. وفي هذه اللحظات الكلمة تتحول للزميل سعيد بن سالم المالكي وبقية تفاصيل هذا الصباح. هكذا مشاهدينا متابعينا الكرام، شكرا لكافة الزملاء على التواصل. وصلنا إلى ختام هذه الفترة الصباحية المميزة، وها هي الصفحة التي تظهر على شاشة قناة الريان الفضائية، من خلالها نذكر بصاحبة الشوط الأول الرئيسي في هذا الصباح، وهي العبور بشعار هجن الشحانية مع الشبل جابر بن سالم بن فاران. تهانينا والناموس إلى هجن الشحانية وإلى الشبل جابر بن سالم بن فاران على اختطاف أول أشواط هذا الصباح. بينما نذكر بصاحب الشوط الأول للقعدان الثنايا وهو عديل بشعار هجن الشحانية مع المشاغب محمد بن خالد العطية. بينما مشاهدينا الكرام صاحبة التوقيت الأفضل ولميز في صباح هذا اليوم هي صاحبة الشوط الثالث، وهي سيوف بشعار هجن الشحانية مع الذهبي سالم بن فاران المري بتوقيت زمني وقدر 12 دقيقة 10 ثواني 8 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس إلى هجن الشحانية وإلى الذهبي سالم بن فاران المري. هكذا مشاهدينا الكرام متابعينا الأفاضل، وصلنا إلى ختام هذه الفترة الصباحية المميزة. على أمل اللقاء بكم في الفترة المسائية ومع أشواط الرموز الذهبية، فكونوا على الموعد. نستودعكم